بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واجد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واجد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واجد. الحمد لله
يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واجد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.